متطلباتك لاستخدام النسخة غير متطلباتي، لكن في أساسيات مش ممكن نختلف عليها أنا وأنت. أساسيات مهمة ليك ومهمة ليا، وده اللي هنتكلم فيه النهاردة. وموضوع حلقة النهاردة هيكون أهم 6 خطوات لازم تعملهم بعد تسطيب أي نسخة لينكس، والشرح النهاردة هيكون على نسخة مانجارو. السلام عليكم أعزائي المشاهدين، ازيكم يا دكاترة يا مهندسين؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم، أعاده الله علينا وعليكم باليمن والخير والبركات. حابب أشكر كل الناس اللي بتدعمني وواقفة جنبي لحد دلوقت، بشكرها شكر خاص بصراحة. واتمنى ان حلقة النهاردة تكون مفيدة للجميع. والنهاردة هنتكلم على اهم 6 خطوات لازم تنفذهم ايا كانت متطلباتك واستخدامك للنسخة ايه. خليك معانا وتابع الشرح، يلا بينا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اول حاجة لازم نعملها ان احنا نعمل باك اب للنسخة بتاعتنا قبل ما نعمل عليها اي اجراء ولا اي تعديل، علشان لو حصل اي مشكلة تقدر ترجع للنسخة دي تاني من خلال الريستور. وده بيكون من خلال برنامج التايم شيفت، وده بينزل افتراضي مع نسخة مانجارو. اول لما بتكتب له تايم شيفت بيطلب منك الباسورد، تمام؟ هو علشان خاطر مفتوح هنا. اول لما بيفتح معانا التايم شيفت بيكون بالطريقة دي، بنقول له ريسينك ونقول له اوكي. وهنا في الاعدادات برضو بيختار بيقول لك اللوكيشن اللي انت عايز تحدد النسخة اللي انت هتعملها باك اب دي عايز تحفظها فين، ولازم يكون على بارتيشن باكزيت 4. تمام، احنا حاليا ما عندناش الا بارتيشن واحد اكزيت 4 اهو، اللي هو نازل عليه النسخة اساسا، بس في مساحة كبيرة فاضية. تمام، ومن هنا بتقول له اوكي بعد ما حددنا مساره، ومن هنا بنقول له كرييت. بننتظر عليه على ما بيخلص. خلاص زي ما احنا ما شايفين كده هو كده خلص معانا. ومهم جدا ان انت تعمل نقطة الريستور بوينت دي، علشان لو حصل معاك اي مشكلة تقدر ترجع لها من هنا تقول له ريستور. تمام كده بقى نبدأ نظبط الدنيا براحتنا واحنا في امان. واول حاجة لازم نعملها ان احنا نعمل ابديت للميرور ليست. والميرور ليست عشان نعمل لها ابديت دي اللي فيها الريبريزيتوري وفيها المستودعات اللي البرامج بتاعتك كلها بتعمل من خلالها ابديت. تمام، نقدر نوصل لها بطريقتين اتنين. بنفتح الاد ريموف بروجرام اللي هو الابلكيشن مانجر، ونتك على الثلاث نقط دول ونقول له بريفرنس. بيطلب مننا الباسورد، تمام؟ بنكتب له الباسورد وبننزل تحت كده لحد ما بنلاقي الاوفيشال ريبوزيتوريز ونقول له ميرور ليست. ومن هنا بنحدد احنا عايزين نشتغل على انهي دولة اللي هي الاتصال بتاعها يكون سريع. وانا بفضل الورلد وايد، وبقول له من هنا ريفريش ميرور ليست. تمام، الامر بياخد معانا حوالي يعني على حسب سرعة النت عندك ممكن ياخد 5 دقايق، بس النقطة دي مهمة. ونقدر نعملها برضو بطريقة تانية من خلال التيرمينال، وبنقول له سودو باكمان. وهسيب لك الاوامر ديت تحت برضو عشان لو حبيت تستعين بيها. سودو باكمان داش ميرورز مسافة داش داش فاست تراك، ونقول له انتر. هيعمل لنا ابديت للمستودعات برضو زيه زي ديت بالظبط. اشتغل بالطريقة اللي تريحك، المهم ان الخطوة دي مهمة.
التظبيطات دي اساسية لازم تتعمل. استخدامك للنسخة بيختلف من شخص للتاني، ومتطلباتك غير متطلباتي، لكن الاساسيات لا غنى عنها بالنسبة ليك او بالنسبة ليا. فلازم تعمل التظبيطات دي علشان تجربة استخدامك للينكس بوجه عام والمانجارو بوجه خاص تكون ممتعة وتفي معاك بالغرض المطلوب وتكون في امان. تمام يا جماعة، خلص معانا كده النقطة دي. ودلوقتي اهم حاجة نعملها بعد ما خلصنا الابديت الميرور ليست، لازم نعمل ابديت للسيستم كامل. وده عندك خيارين، ممكن تختار الخيار السهل وممكن تختار الخيار لو انت حابب ان انت تتعلم يعني. عندك هنا في الباكج مانجر في فوق آه تلاتة باتونز. الاولاني البراوس، ده بيجيب لك الحاجات لو انت عايز تسطب حاجه جديده او تعمل انستول لاي باكج جديده، وده الباكجز المتسطبه عندك بالفعل. ومن هنا تقول له ابديت، يعمل تشيك على كل الباكجز، بيقول لك ان انت الجهاز بتاعك تمام كده، كل البرامج محدثه. وممكن تعمل نفس العمليه دي من خلال التيرمينال، من انك تكتب له سودو باكمان داش كابيتال اس واي واي يو، تمام، وتقول له انتر. تمام، تكتب له الباسورد ويعمل ابديت. نفس الموضوع بالظبط، هما الاتنين واحد. تمام. وهنا في نقطة لازم تعرفها، نروح للسيتنج ونروح ونروح لمانجارو سيتنج، مانجارو سيتنج. ولازم تبقى عارف الكيرنل بتاعك هو اني اصدار، علشان ده هتحتاجه وانت بتعمل ابديت او انستول لبعض الباكجز. بتعرف انت شغال بانهي نسخة من الكيرنل. وانا عندي هنا كاتب لي راننج وانستولد على لينكس 5.13، ومن تحت هنا كاتب لينكس 513. الرقم دوت لازم تعرفه. تمام. نيجي بقى للنقطة الثالثة، ودي نقطة مهمة بالنسبة لينا كعرب. أول حاجة إن أنت بتضيف اللغة العربية. فبنضيف اللغة العربية، بنعمل 3 خطوات علشان نضيف اللغة العربية. أول حاجة بنروح على الاد ريموف بروجرام، وبننزل الخطوط العربي، بنكتب له TTF داش MS داش فونتس، هو جايب اهو. تمام. ومن هنا بننزلها ونقول له ابلاي، نقول له ابلاي، بيطلب الباسورد. بشكل افتراضي مانجارو بينزل بالخطوط بتاعت لينكس، واحنا كعرب خصوصا في البرامج المكتبيه بنختار الخطوط العربي علشان بتدينا شكل جمالي اكتر. بعد ما بيخلص تنزيل الخطوط بنروح برضو على السيتنج، نروح لمانجارو سيتنج، ونروح على اللانجوج باكج ونقول له انستول باكج. يخلص دي ونقول له انستول باكج. بالمناسبة لو ما ظهرش عندك TTF MS فونتس، بتروح هنا وتقول له بريفرنس بس بعد ما يخلص، وبتفعل EUR علشان لو ما شافهاش يجيبها من مستودعات EUR. المستودعات دي مهمة للينكس، اللي هي دي.
خلص هنا كده تمام. لو ما ظهرتش معاك زي ما بقول لحضرتك بتيجي تتك على ال3 نقط دول وتختار بريفرنس وتروح على الثيرد بارتي، على الثيرد بارتي وتختار enable support enable AUR. هي بتبقى مقفولة زي دي، بتفتحها كده تمام وتختار تفعيلها، وبعدين بتقفل دي وتكتب له TTF هنا زي ما عملنا TTF-MS عشان يجيب لك خطوط مايكروسوفت اللي هي دي تمام، وتختار انستول. بعد ما بنخلص النقطة دي بنروح على المانجارو سيتنج ونختار اللانجوج باكج ونقول له انستول باكج، اقول له يس. بيطلب الباسورد، بنتظر عليه على ما بيخلص، اقول له كيبورد تمام، واجي هنا للاي اوت واروح متكي على علامة البلس دي. هو طبعا مش هيكون موجود عندك هنا الا الانجليش، بتك على علامة البلس دي وبحدد اللغة اللي انا عايز اضيفها، بتك على العربي واقول له اوكي تمام. وبعد ما بنزلها برضو بتكون لسه ما نزلتش هنا، باجي هنا واقول له البانل added new items واجي اكتب له هنا كيبورد. بتظهر لي هنا طبعا هي هنا مش نشطه لان هي اوريدي متضافه، بتك عليها واقول له اد وبعدين اروح قايل له كلوز، واروح جاي عليها هنا بعد ما بتنزل بروح متك عليها كليك يمين. هي اوريدي بتبقى نازله، هتلاقيها نازله شكل العلم ده تمام، وهتلاقيها نازله هنا جنب الباتونز دي. الاول هقول له بروبرتيز واحدد من هنا انها تبقى تكست او سيستم علشان اغير شكلها، هي بتبقى نازله شكل العلم كده. بحدد من هنا انا عايزها تكست او سيستم بحيث انها يبقى شكلها ظريف شويه، وبرضو بقدر احدد من هنا مقاسها سوري. لو قلت له تكست بقدر احدد من هنا مقاسها، اكبر واصغر فيها زي ما انا عايز تمام. انما لما بتقوله من هنا سيستم بيبقى تبع السيمز اللي انت محدده في السيستم. بعد ما بحددها بالشكل ده باجي اتك عليها كليك يمين واقول له موف، واقدر احركها احطها في المكان اللي انا عايزه. عادة انا بحب اخليها هنا جنب الصوت تمام. نيجي بقى للنقطة الخامسة او الرابعة تقريبا، وهي من خلالها بفعل الفاير وول. بيطلب مني الباسورد تمام، واشغله من هنا كده واتاكد ان هو شغال مع الكل. ده بيديني نوع من الحماية. بعد كده بنيجي لنقطة مهمة بقى. طبعا احنا السيتنج، طبعا احنا في نقطة الكيرنل هو هنا انا شغال بكيرنل 513 وفي بعد كده كذا كيرنل تانيين نزلوا، وحلقة الكيرنل دي هو هنا بيقول لي unsupported. ده مش هيكون داعم لبرامج كتير، فالمفترض ان انت ترقيه او تعمل له ابديت. وهنا افضل كيرنل مدعوم لحد دلوقتي ومناسب للجهاز عندي اللي هو ال 515، المفترض ان انا اعمل له انستول. وموضوع الكيرنل احنا كنا اتكلمنا فيه في حلقة خاصة، ازاي تعمل له ابديت وازاي تتفادى المشاكل اللي ممكن تحصل معاك فيه. انا هسيبها لك في الاي اللي فوق تمام. انما نيجي للنقطة المهمة دلوقتي، وهي ان احنا نضيف بعض البرامج اللي انت ممكن تحتاجها، ودي من خلال ادروموب بروجرام. ممكن تجيبها من خلال علامة الدرع اللي تحت دي، او تيجي هنا وتقول له اد ريموف بروجرام هيفتح لك ديت برضو. وبتيجي هنا
طبعا زي ما قلنا متطلباتك غير متطلباتي بالنسبة لاستخدام النسخة، لكن الأساسيات دي لا غنى عنها. زي إيه؟ يعني هو هنا دلوقتي بينزل بمتصفح واحد اللي هو الفاير فوكس. أنا عن نفسي بحب البريف. البريف وده أنا عايز أسطبه. تمام. وفي حاجة تانية مهمة جدا اللي هي كلنا دلوقتي ممكن يبقى عندك اشتراكات كتير على مواقع كتير وايميلات كتير، فممكن تتلخبط في الباسوردات بتاعتك. وما انصحش طبعا ان كل الايميلات بتاعتك تبقى نفس الباسورد، فهنا بيكون في مشكلة ان انت تحفظ الباسوردات دي كلها. ومن الخطأ ان انت تسجلها في نوت باد على الجهاز او تسجلها في نوت باد كتابية ورقية يعني. فعشان تسهل على نفسك الموضوع انا بنصح ببرنامج مهم جدا وهو الكي باس. الكي باس ده خزنة. كي باس اكس سي ده خزنة بيقدر يسيب لك الداتابيز، بيعمل لك قاعدة بيانات لكل الباسوردات بتاعتك وكل المواقع بتاعتك. وده انا بنصح بيه الصراحة لانه برنامج جميل جدا، وهنبقى نعمل عنه حلقة خاصة، خصوصا ان قاعدة البيانات اللي هو بيعملها بطريقة مشفرة. كذلك انا برضو بالنسبة لي اذا كنت هتستخدم برنامج ال OBS في الستريمينج او في التسجيل، فانا بنصح احنا عملنا حلقة عن ال OBS وطريقة اعداداته عشان تخرج بافضل اعدادات وافضل جودة. هيلزمك معاه لو انت استخدمته بنفس الاعدادات علشان تقدر تحول الفورمات، اللي هو برنامج الهاند بريك اللي هو ده برنامج جميل ولازم تنزله. كذلك برضو برنامج الواتساب. الواتساب فور لينكس ده برضو مهم جدا. وكذلك برضو برنامج التليجرام من الحاجات اللي لازم تبقى موجودة عندك على الجهاز. تمام. طبعا انت تقدر تنزل اي برنامج. انا بالنسبة لي مثلا بستخدم الانك سكيب. ده انا الصراحة بحب استخدمه لانه كويس في رسومات الفيكتور. بحب اعمل بيه تصميمات معينة. من هنا انت بتقدر تنزل اي ابليكيشن او اي برنامج انت عايزه. دي الطريقة السهلة في تسطيب البرامج. المهم بعد ما بخلص كل الحاجات اللي انا محتاجها بقول له ابلاي، بيطلب مني الباسورد. تمام. ماشي اوكي. انيبل جينوم. اوكي. تمام. بنتظر عليه على ما بيخلص. دي الحاجات اللي هو هيعمل لها ابديت وهيعمل لها انستول. ودي الباكجز اللي هي عليها اعتمادية بالنسبة للبرامج اللي انا اخترتها. بقول له اوكي. بنتظر عليه على ما بيخلص. طبعا هو هنا محدد لي سرعة النت اللي انا شغال بيها، ومحدد كام ميجا هينزله، ومحدد الوقت. فهو كده هياخد وقت طويل شوية، لان اعتقد ان السرعة عندي مش مظبوطة اليومين دول. فلحد هنا انا بنهي الحلقة، وبتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا. وفي الاخر انا ما بطلبش دعم حضرتك لو انت استفدت مني غير بدعوة بظهر الغيب. و... وان اصبت فمن الله، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأشوفكم الحلقة الجاية على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.